السلام عليكم، مساء الخير عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل en bonne santé. نتوما تشوفوا ma vidéo كيما راكم تشوفوا البنات. اليوم جبت لكم فيديو خصيصي القضيان شهر جانفي. حبيت ن partager معكم مشترياتي، يعني تقولوا شهرية اسبوعية، ça dépend الحاجة اللي شريتها. تقدر تخلص في سمانه، تقدر تخلص في شهر، ça dépend. يعني كل عفسه عندها وقتها اللي يخلص، كاين تخلص ما في نهار. يعني شريت من كلش شوية شوية شوية، زدت شريت عفايس هكذا نزيد نحطهم في يناير. voilà، دوك نحط لكم الاسعار، شحال سقام لي هاد القضيان. البنات راني حاطه فيديو تاع مشترياتي ليناير، احكوا لي نتوما est-ce que تحتفلوا به ما تحتفلوش، واش ديروا. راني راح نزيد ن partager معكم اجواء يناير، كيفاش نحتفل انا وزوج ديالي وولادي. يعني اذا عجبتكم bien sûr القناة، فعلوا زر الجرس و abonnez القناة هكذا باش يلحقكم كامل جديد ديالي، غير نحط فيديو تشوفوه. alors البنات، هنا كيما قلت لكم القضيان ديالي ما راهو اسبوعي ما راهو شهري، ça dépend وقتاش ن consommer المشتريات هادو. كيما هنايا شريت الفرماج، الفرماج ما يخطينيش في الدار، لازم نشري فرماج. شريت les macarons هادوك، normalement لقيتهم 50,000 ولا 49,000 ولا. شريت شوية شوكولا هكذا باش نزيدهم مشتريات تاع يناير، نزيد نحطهم معاهم. شريت البيض. انا البيض البنات ما نشريش بال plateau، ال plateau نشريه غير في رمضان، parce que البيض ما نحبش كي يطول، انا ما نستعملش بزاف البيض، alors نشري هكذا بالعشرة، غير يخلصوا نزيد نشري. voilà، شريت ال thon، شريت la moutarde، شريت الزبده، شريت هنايا lave-mains هذا ديزول هايل هايل بالبزاف البنات، اذا تلاقيتو به غير شروه، هذا ي désinfecter très très bien. شريت هنا فروماج ماشي تحضيره، نستعمل تختينو، هذا فروماج يعني ماشي تحضيره. هاد العجينة المورقه تاع مايا، اذا لقيتوها غير شروها، هايلة هايلة يا البنات. وهنا شريت شوية ياغورت هادو، كيما هادي تاع بنينه للاطفال يحبوها بالبزاف، كيما هذا طرف اللينه بزاف بنين، هما ما يحبوش ياكلوه، وهذاك ال rose تاع صومام للاطفال تاني. دانات وهادو يعني mélange، كل واحد واش يحب ياكل. شريت هذه صلصه بالجبن، وشنو ما عجبتنيش la vérité، كون شريت la mayonnaise خير، هذه ما عجبتنيش. شريت Kotex. شريت هنا la crème fraîche هذه تاع صومام بزاف هايلة، كنت نستعمل تاع ايلا mais بصح ملي découvert تها، bon ماشي ملي découvert، يعني هذه صومام jamais شريتها la vérité، كنت نشري غير ايلا ولا هذيك صومام باطا صغيرة، ولا هذيك ال orange تاع chef، normalement chef maître ولا شاف هكذا عفسه، هذيك اللي كنت نشري. بصح دوكا كي شريت هذه واستعملتها عجبتني بالبزاف. ال gaufrettes هذاك الدراري، ال jus، pain complet تاع رايان، رايان le meilleur البنات. وهنايا زدت شريت les pâtes، les pâtes شريتهم في Space Family، كانوا دايرهم 5500، يعني راهم bon prix. شريت السكر، شريت بركوكس هادي تاع البركه، شريت les pâtes تاع الصوم صومام تاع سيم عفوا. هاد les pâtes تاع، شوف انا نستعمل بزاف البركه، les pâtes ديالها بزاف بنان، بزاف بنان وبزاف هايلين. السكر ما نستعملوش حنا السكر بزاف، يعني مع القهوة et tout ما نستعملوش كامل السكر، نستعملوه غير لوسمو الحلويات. هنا شريت les crêpes للسهره. voilà، normalement هادي 50,000 الوحده، بصح ما نكذبش عليكم ما عجبونيش، كون طيبتهم في الدار خير ما شريتهم. معليش البنات، كيما راكم تشوفوا هذا القضيان يعني ما سقامليش بزاف بزاف. وهنا تاني sachet deuxième كان فيه هادو باش ندير تحلية، شريت داك الكاطو للتحليات، شريت هادو les boudoirs، زدت شرينا تاع ال goûter للدراري، هذا ماكسون mon goûter هذا. زدنا شرينا هذا تاني brut، هذا 12 mille يدير كومونبير، يعني الزوج يموت عليه. هنايا هذا شوية gruyère، هذا normalement الكيلو راهو يدير 179,000. voilà، هنا شريت قيس 55,000. عندي هنايا les cookies، يعني كثرتها القضيان ديالي رايح تبناج ولا goûter للدراري، يعني انا هادو حي يشدوا لي هكذاك سمانه. تاع ال goûter. هي صح البنات ما لازمش نمدوا لهم بزاف حلويات ولا بزاف حاجة حلوه. وشنو من داك نخلط لهم انايا. شوفوا البنات، هذا الطعام عجبني بالبزاف، يعني يبيعوا برطل وشريتو 7005. عجبني البنات كي paquet، parce que انا يعني كي نطيب طعام ما نديرش paquet kilo complet، ندير غير برطل. Voilà، شريت هادو تاع pâtisserie تاع شوكولا، هادو les chocolats، هادو نبولات، يعني شافوهم لازم تشرينا منهم. راكو تعرفوا الاطفال، وصح ما لازمش نديرو لهم رايهم à chaque fois. وشنو يقعدوا، كنت تعرفوا الاطفال، يعني بلا ما نوصف لكم. Voilà، زدت شريت توفيا، يعني توفيا نحبها بزاف، نحبها تكون في الدار. شريت هاد le fromage هذا تاع Cœur de Kabylie، هذا شريتو 31,000، normalement فيه 400 غرام. البنات، هنايا كنت شريت تاني les crevettes congelées، يعني حاجة خفيفة للعشاء. حطيتهم يتقلاو مع شوية توم، معدنوس وملح، فلفل اسود. Normalement هذا ما كانوش درت، والزبده كيما راكم تشوفوا. خليتهم يتقلاو، ولكن الطعم تاعهم catastrophe، يعني اذا لقيتوهم غير ما تشروهمش، ماشي كامل بنان. هنا غليت شوية les pâtes، قلت ندير واسمو، ندير هكذا. قليت شوية les escalopes مع شوية les champignons بالزبده، قليتهم وقلت نديرهم مع les pâtes ب la crème fraîche. يعني زدنا درنا حاجة خفيفة للعشاء، تمتم وجدو. كيما نستعمل هاد les pâtes تاع قلت لكم تاع البركة تاع بابيون. بعد ما خليتهم يتغلاو bien sûr، وزدت طيبت هذيك les escalopes مع les champignons، درت لهم ملح، فلفل الاسود، ودرت لهم بعد ما طابو درت لهم la crème fraîche، تك تك شويه، يعني غليه زوج غليات هكذا خفاف، وحطيتهم خلطتهم مع les pâtes. وهاد les crevettes كيما كنتو تشوفوا قليتهم وزدت لهم شوية معدنوس من الفوق. كيما قلت لكم، اذا تلقيتو بهم غير ما تشروهمش، catastrophe. البنات، هنا les pâtes تاعي بعد ما طابولي نحطهم هنايا، ندير لهم شوية زبده. نشفتهم bien sûr، قطرتهم عفوا، ماشي نشفتهم، قطرتهم bien sûr، درت لهم شوية زبدة ونكمل هذيك la sauce. يعني انا نموت عليهم les pâtes بهذه الطريقه. شوفوا البنات، راهو يشهي، شهيتكم حبيبتي في الجنه. انا نحبهم ويحبوهم الدراري. Voilà البنات، يجي الطبق هذا بزاف بزاف بنين، ومن بعد رابيت له شوية شيدار. نتمنى تكون عجبتكم القناه، تضربوا طله فيها، ان شاء الله تعجبكم القناة ديالي، وان شاء الله تبارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء، وان شاء الله تابونيوني وتخلوا لي les j'aime و les commentaires حلوين كيما نتوما. نبقيكم على خير البنات.